لا عندك outfit قوة يا. حفظك العزيز. Normalement Carhartt تبارطاجيه معانا. Avec plaisir ماشي كاع. حفظك، روح نبداو من الفوق. نبداو ب la veste. هكذا la veste Zara, c'était 14 000. الله يبارك. ال t-shirt aussi Zara, c'était 9800. ربي خلق الدبان باش يديرونجي السلطان، هذا باين غير معليش، خليه براحته. Sacoche, c'était en promotion 5500. هذا شريتهم قبل المقاطعة باش ما كان له يقول لك Zara ما Zara ما. صالح. لقوها Zara دوكا؟ مغلوقه مغلوقه. والله ما سمعت. الله يحمد رايك ويهنيك خو، مش عارف passager صح. السروال جبتو en commande، جابوه لي من طاليان، c'était 2 ملايين و200. ما نبغيش نحكي لها حاجة غاليه. صباط رخيص، شريتو غير كيما عنده واحد 2 semaines. ماشي داير، انا jamais شفت هاد. راهو يدور في الانستغرام. أنا والله بزاف. ما تلاقيت به. Tellement دار بزاف، هيا كومونديت ودير 3400 بلا livraison كلشي. ما شاء الله. ربي يبارك فيك، الله يسترك. الله يبارك، و les accessoires؟ Les accessoires عندي la chaîne هذه واحد 5000 دينار، هذه 2800، هذه aussi 2000 et quelques، mais راح في واحد 5000 دينار. زيد les accessoires ما عنديش، ما نديرش les accessoires في يديا والله. ما عندك حاجة. هادو هما. Les accessoires. Voilà.